بعشق جمالها وداب قلبي من الإحساس، وفي كل لحظة بقول سوسن حبيبتي يا ناس. حلو الشعر يا روحي؟ حلو. شكله ما عجبكيش؟ لا عجبني. أمال مالك؟ مليش. في ايه طيب؟ مفيش. الله، طب بتكلميني كده ليه؟ بتكلم ازاي؟ ما انا بتكلم عادي اهو. هو ايه اللي عادي؟ مالك يا سوسن، في ايه بالظبط؟ ما قلتلك مليش. انا زعلتك في حاجة طيب؟ ايه؟ يا لهوي، انا عملت ايه زعلك مني قوي كده؟ ما عملتش حاجة. امال في ايه؟ مفيش. احي، احنا هنقضيها كده اليوم كله ولا ايه؟ معلش. حقك عليا. طيب انا اسف. اسف على ايه؟ معرفش على ايه، بس انا مش عايزك زعلانة مني. ماشي اوكي. استغفر الله العظيم يا رب. سوسن، يا سوسن، مخصموك. ايوة، ليه بقى يا روحي؟ مخصماني ليه؟ زعلانة منك. ايوة، ليه بقى؟ يعني انا زعلتك في ايه؟ ممكن اعرف؟ ما انت لو مهتم كنت عرفت لوحدك. يختي، طب حقك عليا، ما تزعليش مني والنبي. لا انا مخصموك. انا ابني 60 كلب، حقك عليا. انا اسف والله، اسف. انا اسف. اسف على ايه؟ ما اعرفش على ايه، ما اعرفش. ما انت لو مهتم كنت عرفت لوحدك. يا دين امي، يا دين امي، حرام عليكي، حرام عليكي، حموت. معلش. طب انا هصالحك، ثانية واحدة، خليكي هنا، هروح اجيب الشاورما اللي انت بتحبيها من اول الشارع وجاي. لا لا، امال عايزة ايه؟ مش عايزة حاجة. لا، انت عايزة تشليني، انت عايزة تشليني النهاردة. هي امك مسلطاكي عليا ولا ايه؟ في ايه؟ مفيش. قسما بالله العظيم، تلاتة لو سمعت كلمة مفيش دي تاني لكون ما... طب يعني خلاص. طيب معلش. طيب انا اسف، ما تعيطيش بقى والنبي. يا دي النيل عليا. طب ثانية واحدة، ثانية واحدة. حقك عليا يا سوسن، حقك عليا يا حبيبتي. بصي بصي، جبتلك ايه؟ لا انت وحش. ايه ده؟ طب انا بحبك. لا ما بتحبنيش. والله العظيم بحبك. كذاب. وشرف امي بحبك. ماشي. ممكن بقى تقوليلي مالك يا روحي؟ ممكن؟ مالك يا ماما؟ مفيش. مادام مفيش، مطلعة عيني اللي جابوا امي من الصبح ليه يا بنتي الكلب يا واطية؟ انت بتعمل ايه؟ ولا كلمة. استنى بس. اوعي. يا لهوي، يا مشاكلك على الصبح. انت عملت ايه يا حمادة؟ ولا حاجة. ولا حاجة ايه؟ مين يالا اللي انت جمعتها في النيل دي؟ معرفش. ما تنطق يالا. لا انا مخصمك. مخصمني؟ ولا انت ضاجة بيه على الصبح ياط؟ ما انت لو مهتم كنت عرفت لوحدك يا ابن